معناتها CSS اللي عملت 3 سنين، معناتها صحيح باهيين وخايبين، اما الباهي خير من الخايب. نشكر جمهور معناتها صفاقس اللي كان معناتها ليه فضل باش تعرف ياسين شويه، وفادتني التجربة معناتها بالباهي وكهو. الحمد لله رجعت لفريقي الام، وواحد يخدم على روحه، ان شاء الله يكمل هكا. اليوم assist، زوز تمريرات حاسمة وهدف، خاصة l'assist. نحكيو على فخر الدين بن يوسف، متفاهمين مع بعضكم من ايام CSS؟ والله يظهر لي معناتها نخدموا في l'entraînement هكا ديما. قبل معناتها سعد هو اللي ساعات يدخل في l'intervalle، المرة هذه معناتها مشيت انا وكان يظهر لي المهم نربحوا، مش شكون يمركي ولا شكون يمد passe décisive. المهم نربحوا وان شاء الله نرجعوا الترجي معناتها على السكة الصحيحه. دور عمار السويح في ال groupe اليوم؟ والله معناتها الخدمة اللي تحكي عليه في بالي سي عمار، مش معناتها مش انا باش نحكي عليه ولا باش يحكي عليه joueur. في بالي معروف سي عمار، surtout معناتها بالانضباط بتاعه ويعطي كل واحد حقه. نشكره معناتها اللي عطاه معناتها برشا حاجات، surtout يرجع ال confiance معناتها لبرشا جوارات ويعرف وقت يدخلهم وكاو. في بالي معناتها يقوم بخدمة كبيرة كما هو كما staff الكل وكاو، ان شاء الله ربي معاه. بال victoire هذه قلصتوا الفارق نقطة مع CSS. يظهر لي مشوار بطوله مازال طويل، معناتها مش تو باش نحكيو على شكون champion وشكون vice. ان شاء الله نكملوا نخدموا على رواحنا وما يهمناش معناتها نقطة ولا 3 points، معناتها ان شاء الله championnat ما تبات كان بسوق. قداش باش تسجل من هدف؟ عندك سبعه. الله الله اعلم هذاك. فما نفوت ال10؟ ان شاء الله، ان شاء الله.